السلام عليكم خياتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم خياتي على بركة الله حندير معكم les truffes. هادوما les truffes une recette française، recette فرنسية، هي شوكولا. نديروها les truffes هادوما، نديروهم في المناسبات، في الخطوبة، fiançailles، اعياد ميلاد، عيد الحب. هي هما les truffes ينديرو في boîte comme des cadeaux، هدايا. اليوم حبيت نشارك معكم هذا الفيديو، نوري لكم الطريقة الاصلية الفرنسية تاع les truffes. Les truffes خياتي كاين بعده اذواق وبعده الوان. اليوم على بركة الله حندير معكم ثلاث انواع وثلاث اذواق وثلاث ديكورات. Alors حنخدم معكم خياتي les truffes ب chocolat blanche، les truffes ب chocolat fraise la saveur. هاد الشوكولا بنة روعة. وحنخدم معكم les truffes ب chocolat noir. كل chaque truffe عندها المقادير تاعها. نبداو على بركة الله خياتي les truffes تاع chocolat blanche. Alors اني سكرفشت خياتي 225 غرام شوكولا بيضاء سكرفشتها، وجدت خياتي 60 غرام crème fraîche، مغرفة صغيرة زبدة، قرصة ملح، شوية شوية la vanille، ونص كاس noix de coco. بعد ما سكرفجنا chocolat blanche، علاش سكرفجناها؟ parce que حنديروها في حمام مائي باش تجينا سهلة سهلة باش تذوب. اني درت الشوكولا تاعنا في كاسرونه. دوكا la crème fraîche خياتي انا نخدم بطوش 60 غرام crème fraîche، نديرو مغرفه صغيرة زبدة، حوالي 20 غرام زبدة، voilà، قرصة ملح، هذه la vanille، ونزيدو قرصة ملح، voilà. شوفوا خياتي هكذايا لازم قطرة ما تكونش في الكاسرونه، نمسحوها مليح باش ما تفسدلناش الشوكولا. نوجدو نديرو الماء شوية ما يغلي، voilà، نواسوه نديروها في حمام مائي. ناكد لكم خياتي لازم الكاسرونه ما توشيش الماء لو يغلي، دوب الشوكولا غير ب la vapeur، voilà. شدوها ونبداو نحركو هكذا حتى يذوب كلش. ما لازم ما نقيسوش كاسرونه تاع الشوكولا مع الماء لو يغلي. شوكولا تذوب غير ب la vapeur حتى تذوب الشوكولا. هاي بدات تذوب الشوكولا تاعنا. شوفوا خياتي غير ب la vapeur، مانيش دايرة كاسرونه فوق الماء، خلوها حتى تذوب مليح. هادوما les truffes تاع chocolat blanche. نبقى نخلط هكذايا. شوفوا خياتي دابت الشوكولا تاعنا، voilà. طفوا الفرن خياتي. دوكا واش نواسو خياتي؟ نديرو نص كاس noix de coco، هاد les truffes يجو bon noix de coco. خلطو مليح. لازم نختارو شوكولا نوعية جيدة باش تجيب لنا روعه. دوكا خياتي نديروها في bol هكذا. بعد ما درت الشوكولا تاعنا دايبه ب crème. crème fraîche و les ingrédients الاخرين. دوكا نديروها في bol هكذا خياتي، نغطوها ب papier film. لازم ال papier يلامس السطح، ونخلوها هكذا خياتي لمدة ليلة كاملة باش نقدروا نخدموا les truffes تاعنا. Voilà، بعد ما درنا les truffes ب chocolat blanc خياتي، حندير معكم les truffes ب chocolat noir. Alors واش نحتاجو 250 chocolat noir، نحتاجو 150 غرام crème fraîche ومغرفه زبده، لا زيادة ولا نقصان. هاد les truffes تاع chocolat noir هي la recette التقليدية القديمة بدون اضافات. واش نديرو خياتي؟ نحكمو ال chocolat noir. قلت لكم chaque chocolat خياتي، chaque truffe عفوا، عندها طريقه تحضير spéciale. خياتي هذيك chocolat noir نحطوها في حمام مائي ونخلوها تذوب. اي دابت الشوكولا تاعنا خياتي، chocolat noir في حمام مائي. شوفوا خياتي هكذا سخونة خياتي chocolat noir، نزيدو لها 150 غرام crème fraîche. هذه يا خياتي نخلطوها ب fouet. شوفوا voilà، نقعدو نخلطو هكذا rapidement. Voilà بدون اضافات. هادوما les truffes تقليدية تاع زمان. Voilà شوفوا كاش جات خياتي. نزيد مغرفه زبدة خياتي ونخلط حتى يذوب كلش. Voilà شوفوا اللمعان تاعها. علاش قلت لكم نخيروا الشوكولا من النوع الجيد. انا درت Ambassadeur. Voilà تقدروا خياتي ديروا chocolat normal ماشي noir، chocolat au lait، نزيدوا لها طوفيا caramel. Voilà شوفوا كيفاش جات خياتي. فرغوها تاني خياتي في un bol. قادر تفسد لكم، إذا نواسو الطريقة التقليدية. Voilà هذه هي ال chocolat noir تاع les truffes au chocolat noir. نغطوها خياتي تاني papier film نلمسو السطح. Voilà تاني خياتي نحطوها في فريجيدار مده ليلة كاملة باش نقدروا نخدموا les truffes au chocolat. من بعد ما درنا خياتي les truffes au chocolat blanc و les truffes chocolat noir، دوكا حندير معكم les truffes goût fraise. حنديرها بهاد chocolat fraise la saveur، هي فيها اللون. شوفوا خياتي la saveur فيها اللون وفيها ال goût تاع fraise. Même ما توفرت لكمش هاد la saveur chocolat fraise، تقدروا توسو chocolat blanc وديروا لها l'extrait arôme تاع ال fraise. نحتاجو خياتي على بركة الله 200 غرام chocolat goût fraise، 75 غرام crème fraîche سخونة، سخنوها شوية ماشي باردة، ونزيدو مغرفه زبدة. Alors نسكرفجو الشوكولا باش يذوب facilement ال chocolat. شوفوا خياتي كاش نسكرفجو الشوكولا، ما مسكرفج الكبير هدايا. Voilà شوفوا كاش نوازو، ما نطلعوش ونحطو. شوفوا كيفاش تسكرفج خياتي هكذا، راهي تتباع بالميزان عند اللي يبيع دوزة الحلويات. نقدروا نخدموها ونديكوريو بها les truffes، نديكوريو بها la pâtisserie. Voilà، راني سكرفجت الشوكولا تاعنا و fraise، زيد la crème fraîche، نزيد مغرفه زبدة خياتي. Voilà، نخلط. نديروها في حمام مائي. هذه خياتي كيما chocolat blanche، ما نلمسوش كاسرونه تاع الشوكولا مع الماء، نخلوها غير ب la vapeur تذوب. Voilà هكذا، même la couleur تاعها. هيدا الشوكولا تاعنا غير ب la vapeur خياتي، ما قسناش الكاسرونه الفوقانيه بالماء. شوفوا كيفاش نشدها، تشد شوية وقت بصح تكون النتيجة ناجحة، الشوكولا ما تفسدناش. طفوا الفرنو، شوفوا الشوكولا تاعنا كيش جات تاع les truffes. نديروها كيما الاولين، نديروها في un bol. Voilà هكذا، ونغطوها تانيك. شوفوا كيش جات خياتي، شوفوا la couleur تاعها. نغطوها papier film كيما les truffes chocolat blanche و les truffes chocolat noir. نخلوهم كامل خياتي ليلة كاملة، وغدوان نولوا la décoration تاع les truffes. من بعد ما خليت الشوكولا تاعنا خياتي ليلة كاملة، انا بديت ندير les truffes تاعنا. Déjà درت au chocolat noir، ودوكا ندير chocolat blanc. شوفوا خياتي كيش تولي هاد la pâte. شوفوا كي نخلوها في فريجيدير كاش تولي. Voilà نديروها خياتي des boulettes. Voilà ونروليو هكذايا. Voilà عينك هي ميزانك، sinon استعملي الميزان، ديري 25 غرام. شوفوا les boulettes، شوفوا كاش la pâte كيفاش كانت الشوكولا كيفاش ولات كي درناها في frigidaire. Voilà هادو هما les truffes. Voilà نكمل les truffes chocolat blanc ونولي ليكم. دوكا خياتي نبداو على بركة الله في ديكور تاع les truffes. كاين بزاف ما يعرفوهمش خياتي. هدايا هادوما chocolat noir، هادوما fraise، هادوما noix de coco. شوفوا خياتي عندي في la décoration عندي كاكاو، عندي noix de coco، عندي هاد كريات صغار تاع الشوكولا، عندي هادو تانيك شوكولا، عندي هادو ما تانيك كريات بصح ماشي شوكولا خياتي، شغل gaufrette. Voilà هادي chocolat râpé goût fraise، هادي chocolat râpé chocolat normal. نبداو نديكوري les truffes تاعنا خياتي. الوصفة التقليدية زمان كانوا les truffes يديروهم كاع بالكاكاو. Voilà parce que الشوكولا الكاكاو يقتل الحلو. Voilà هادو les caissettes spécial les truffes نديروهم هنا خياتي. Voilà déjà انا خدمت حبات هنايا. تانيك الشوكولا تانيك نديرهم في هادوما، j'espère راكم تشوفوا خياتي. هادو هما les truffes تاعنا. شوفوا خياتي، تانيك شوكولا نقدروا نديروها في chocolat râpé. Voilà les truffes يتقدموا كهدايا ولا في يوم الخطوبة ولا يوم الزواج ولا. Voilà تاع شوكولا. نزيد نوسي واحدة معكم كاكاو بني marron، ماشي خياتي. Voilà دوكا نولو ال chocolat goût fraise. شوفوا اللون شحال جا شباب. Voilà نديروها في الكيسات. نزيد معكم حبه هنايا chocolat goût fraise râpé تانيك. لكم كل الاختيار في الديكور خياتي، كل واحد كيفاش. Voilà و les blancs bien sûr، les truffes blancs خياتي نديروهم في noix de coco، نرغدوهم في noix de coco. صدقوني يتباعوا برا بأثمان باهظة، أسعار باهظة الثمن. شوفوا خياتي، نزيد نخدم معكم حبة. Voilà شوفوا كاش جاو. نكمل les truffes خياتي كامل ونولي ليكم. هادو هما les truffes تاعنا خياتي، شوفوا بالاذواق والوان مختلفة. هاد les truffes كيما قلت لكم ينداروا كهدايا. Alors شريت هاد les boîtes خياتي تاع الشوكولا. شوفوا خياتي، كاين حجم صغير، كاين حجم متوسط، كاين تاني هادوما شابين حاجة présentable. Voilà كاين deux couleurs اللي حبيتهم، انا شريتهم rouge en grenat. حلو la boîte خياتي. Voilà هكايا، بسم الله. نديرو les truffes تاعنا. Voilà هادي تاع كاكاو، هادي تاع chocolat، noix de coco. شوفوا خياتي كاش جاو حاجة présentable. Voilà ونغلقوا la boîte تاعنا هكذايا، تتقدم هكذايا كهدية ولا كأي مناسبة. تاني هاد les boîtes شوفوا خياتي كاش يجو. Voilà هاد la couleur ما درتهاش. كاكاو. Voilà سي نزيد حبه منها. Voilà شوفوا كاش جاو خياتي. نعمر هاد la boîte. حاجة présentable خياتي، وما يرفدوش بزاف تكاليف. شوكولا بأذواق مختلفة. هذه الطريقة فرنسية. Voilà، شوفوا خياتي les truffes تاعي كاش جاو. Voilà، ان شاء الله خياتي تبعتوا جميع الخطوات وعجبتكم هاد طريقة تحضير les truffes. صدقوني même البنة روعة. Même خياتي كي نحيت التيكيبيا هنا، شوفوا خياتي كي تذوقوهم باش يجوا لداخل، بنة روعة. السلام البنات.